ملك، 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 قومي. صحصحي. يلا. عمتي شوفي، ليكون الآغا بده يعمل لها شيء أو يقتلها. وقف استنى شوي. عدنان ابني، تقبرني لا تأذي هالمرأة برضاي عليك. لا تتدخلي. اسمع ابني، المخلوقة متصاوبة وبالزور واقفة، شوف حالتها. إن شاء الله بتموت. مو هذا اللي بدك إياه ملك؟ والله لحتى خليكي تندمي على كل شيء عملتيه معي. كل العالم بتعرف انك ميتة وهلأ رح ترجعي عايشة. مو كل الناس اللي بتعرفيهم محظوظين قدك بهالحياة زهرة. القدر واقف بصفي أنا. ليكي هي الله بعت لي إياكي من السما. تأكدي رح لاقي ابن منصور بفضلك انت، وبكرة بتشوفي. ليش الآغا عدنان ربط ملك هون؟ صباح الخير. صباح النور يا عمري، يلا تفضل عود. صباح الخيرات ابني. صباح النور ستي. طمني، انت نمت منيح؟ ايه والله نمت منيح وكنت كتير مرتاح، وهاد بفضلك انت. ايه والله، يلا افطر. شفت شلون غانم؟ علي رد رجع. مزبوط مرت عمي قلعته لعزت، بس لو انت حكيت وقتها كان رح يصير عزت هو الآغا. كان بدك تضل العشيرة بإيد واحد مجنون يعني؟ جبت الأدوية تبع غانم آغا بهية خانو. هاتي أنا بعطيه إياهم. لا تتأمل على الفاضي يا غانم، عدنان آغا عشيرة كرمان وبس، ورح يضل على طول الآغا. لا تحاول إنه تحكي أو تتعب حالك على الفاضي، بلا على شوف. منيح، هلأ رح بتنام كثير منيح. وبالزور لتفتح عيونك. غانم أخذ الدواء مرت عمي وفطرته من شوي كمان. بالشفا إن شاء الله يا بهية. إن شاء الله. عدنان ابني، معلش أعطي لقمة أكل لملاك. لا، ما رح تاكل من خبز البيت اللي نكلت جمايله. طيب خليني فوتها لجوا بلا ما تضل واقفة هون هيك، ما أنا بوعية أصلاً تفرج عليها. مو مشكلة، لا تقلقي عليها أبداً. أساساً أنا محضر مفاجأة بعد شوي. هاتي خبزة. يلا انزلي لشوف. بسم الله. زهرة، انت مو كنتي ميتة؟ ايه كانت ميتة، بس أنا طلعتها من قبرها وجبتها لهون على القصر بإيدي. زهرة، زهرة ماني قدرانة، أنا ما فيني كمل الطريق، روحي أنتي، أنا رح لحقك، روحي أنتي دخيلك، أنا ما رح يصير لي شيء، عمك عزت رح يدير باله علي، روحي. لا أنا ولا أنتي رح نرجع على هداك القصر، فهميها هيك. صحتين وهنا. هيلي دايم. آخ امان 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 امان. آخ امان امان آخ لمني دايم. أنا عن جد ما عم بقدر صدق يا جماعة. معقول هالزلمة ما في عنده ضمير؟ هالزلمة لو في ضمير يا زينب كانت وصلت الأمور لهالنقطة هي. لو عنده ضمير كان حل عن ملك وزهرة من زمان. شو رح نعمل عزت؟ نحن كيف بدنا نخلص ملك من بين إيدين عدنان؟ ما بعرف. كان بدي هربها بس رفضت. قالت إنه ما عاد بدها شي من هالحياة، وبكفيها إنه زهرة صارت حرة. بتحسيها تخلت عن روحها كرمال بنتها. ومع هيك نحن ما لازم نتخلى عنها أبداً. ما رح نترك ملك بين إيدين هدول الظلام عزت. أمي، كيف طاوعهم قلبهم يعملوا فيكي هيك؟ أنا ما قلت لك روحي هربي؟ نحن قبل ما نقطع الحدود مسكونا أمي. أمي، قضت الطريق كله وهي عم تبكي وعم تنوح هيك. اطلع استنى برا. إن شاء الله ألف مبروك، مرتك رجعت. روح اهتم فيها، اجت من العراق لعندك. يلا. أنا منيحة أمي. لا لا تقرب، عم قلك لا تقرب أكثر وإلا بقتلك. بعد عني وعن بنتي، شو بدك فيها؟ زهرة هربي، قلت لك اصحى تقرب منها. إذا بتقرب من بنتي يا ويلك شو رح يصير فيك يا حيوان. بعد عنها، اتركها، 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 اتركها يا حيوان، عم قلك اتركها، اتركها. انقبري لجوا وليه؟ انت وامك لعبتوا لعبتكم وضحكتوا على كل الناس وانا محبوسه هنيك، وهلا دورك انت انك تنحبسي هون، اسمعيني. بوس ايدك اتركني روح لعند امي، دخيلك اتركني روح لعندها. ارجعي لورا وليه؟ بكفي اتركوا ولا هالبنت، قلت لك اتركها بحالها حاج بقى. انت كذبت علي يا عدنان، انت كذبت علي، كذبت علي يا حقير، كذبت علي، انت واحد كذاب. انا ما كذبت عليكي وليك ما كذبت بأي شيء. ليكي زهرة رجعت وانت شفتيها وبكفي، رجعي. زهرة، تعي يلا. اتركني، الله ينتقم منك يا واطي. زهرة، زهرة. طلعي فيني، انت وبنتك من هلا ورايح رح تضلوا بالقصر وما بتطلعوا من هون الا جثث، عم تفهمي؟ اتركوا هالبنت تروح بحال سبيلها بقى، لك اتركوها، انت كنت وعدتني. وانت انت كمان مو وعدتيني؟ بس بكل مرة بتضحكي علي وعملتيني مسخرة. طول عمري حبيتك وحبيت صدقك كمان، بس حضرتك اشتغلتي مع عزت من ورا ظهري، انت دمرتيني على الاخر، وهلا رح تضلي محبوسة هون، ورح تضلي عم تتلوي من حرقة قلبك على بنتك. لا لا، ما فيك تعمل فيني هيك، ما فيك تعمل. أنا عملت ومشي الحال، أنت اللي جنيتي على حالك. كنتي تقولي على طول إنه السكنة هون وإنه تكوني معي بالقصر أبشع من الموت. تفضلي دوقي هلا الشيء اللي أبشع من الموت. اقعدي. دخيلك اتركها، دخيلك. من اليوم ورايح بتعملي يلي أنا بقول لك عليه زهرة، فهمتي؟ ما بتطلعي خطوة واحدة لبرا بدون إذني، كلمتي أنا يلي بتنسمع وبس. اتركني، لا تلمسني، بعد عني. اترك زهرة تروح من هون، ببوس ايدك. دمرتوا ولا هالبنت، الله لا يوفقكم. لك روح من هون بقى، روح. وعم تتجرأي انك توقفي بوجهي يا واطية؟ والله لربيكي من اول وجديد. لك ببوس ايدكم، اتركوا ما تروح دخيلكم. تركني. تعي زهرة. ولك تركني. يلا. لا تلمسني يا تعي لهون. لا تتركني. وقفي وليه؟ زهرة اتركها. لك اترك بنتي بقى. شفتي مرت عمي؟ عدنان وفى بوعده هالمرة كمان، راح لآخر الدنيا وجاب الكنة الصغيرة على القصر. مشتهية من قلبي هلأ أشوف وشه لعزت. اتركوا بنتي يا مجرمين، اتركوها بحالها. عدنان، موتك رح تكون عيني أنا. عملت اللي طلبته مني آغا، وجبت لك الكنة الصغيرة لعندك، وهلأ أنت رح توفي بالوعد اللي قطعته على حالك؟ يا ترى رح تلاقي لي غريمي وتسلمني إياه؟ لا تاكل هم، ما بترك علي دين أبداً. رح جيب لك ابن منصور لعندك ورح تاخذ بتارك. جمال ليش عم يبكي كثير؟ فاطمة روحي شوفي شو بو. أكيد خايف من الصوات العالية، زمرد خانم عنده، لا تقلقي. يا الله، تمام تمام يا ابني، خلص خلص لا تبكي يا عمري. ليكي على هالحالة مرت عمي، البيت صار مثل الخان اليوم، لك حتى الصغير حس على هدول الشياطين وفعايلهم، ما عم يسكت أبداً. فاطمة اندهي لي على الكنة الصغيرة هلا. والله بقبلك هون زهرة. علي خلص بعد عنا، اتركها خلص، اتركها بقى. انت لا تتدخلي خالتي فاطمة. وقف، قلت لك وقف. ستي لورين بدها زهرة هلا. تعي يا بنتي. لا تخافي، لا تخافي، ليكني أنا معك. روقي شوي. عدنان، لسه عندك الجرأة تحكي معي؟ بترجاك لا تأذي ملك دخيلك، المسكينة ما كان إلها ذنب بالموضوع. أنا بقرر كيف أتصرف مع مرتي، هالشي ما بيخصك. هي كانت فكرتنا نحن. ملك ما كانت بتعرف بشي، أنا وعزت اللي خططنا لكل هالقصة. ملك كانت مفكرة إنه زهرة ماتت وإنه انتهى الموضوع. انتو ما شبعتوا من كذبكم؟ والله العظيم مو كذب يا عدنان. ليكي دكتورة، لا تعذبي حالك أبداً. ملاك رح تتعاقب على كل فعايلها، وانتي كمان مثلها. بس استني دورك. النار الصغيرة بتشعل نار كبيرة كتير. انتي ما تعلمتي هالشي، ضحكتي علينا وكذبتي 1000 كذبة من زمان ولهلأ. انتي وأمك دمرتوا حياتنا. اتقاتل الأخوة بسببك انتي وأمك الخاينة، وما ضل في راحة بهالبيت. فكرتوا انه ما رح ينكشف الكذب تبعكن وألعيبكن، بس ما دام هيك مستحيل ما تنالوا العقاب اللي بتستحقوه. انتي سبب كل حزن القصر، ومشان هيك انتو تنتين رح تتعذبوا مثل ما عذبتونا. أمي ما إلها علاقة بالموضوع. بالعكس، هي المسؤولة. يلي عملتيه انتو وياها ما بيخطر ببال الشياطين أبداً. ممنوع، ما عاد مسمح لكم تخدعونا. من هلأ ورايح رح تخدمي كل الموجودين بهالبيت، وممنوع تعترضي أو تقولي لا لحدا. أعطيها الولد يلا. بس يا مرت عمي، هي شو بفهمها بترباية الأولاد؟ ما بتعرف حتى تحمله. قلت لك أعطيها إياه. من اليوم ورايح انت رح تهتمي بحاجات جمال لو شو ما كانت. رح تغيري تحته وتنظفيه، رح تنيميه، وكمان رح ترضعيه. بس أكيد بيكون نشف حليبها لأنه مرق وقت طويل. بيرجع، هي بس ترضعه بيرجع. ملاك، خلينا نمشي من هون قبل ما يجي له شي حدا. ما رح امشي. ملاك، انت شو عم تقولي؟ انت عقلك مانو براسك. قومي قبل ما حدا يحس علينا، يلا. مو رايحة من هالمكان. إذا فكرت أهرب عدنان رح يرجع يلحق زهرة مرة تانية ورح يجيبها ويجي على القصر. وقتها مستحيل اتحمل. خليه يعمل اللي بده اياه فيني، ما عاد بيهمني. المهم هي زهرة. زهرة ما رح ترجع بقى على القصر، وانت كمان ما رح تضلي هون. لو شو ما كان الثمن انا رح طلعك من هون على الاكيد. بكفي عزت. ملك، حالتي انت بتعرفيها، بس خلينا هلا نحمل حالنا ونطلع من هون بدون ما حدا يحس علينا. يلا قومي. مو قدرانة اني امشي، ما عاد في قوة لهالشي بنوم. خليني ارتاح بقى. يلا عزت روح من هون، بعدين انت خطبت ورح تتجوز مني ارمين وتكونوا مبسوطين. السجاد صار جاهز، فينا نطبق طلبية بكرة. عم تفكر بملك مو؟ شو فيني ساوي غير اني افكر فيها نرمين؟ يعني بس ما فيني اخذها بالزور اذا هي ما كان بدها. انت عملت كل شي بتقدر عليه. عملت بس ما نجحت. يا ريت لو كملت معي المهمة على الآخر. على القليلة قدرت إنك تنقذ زهرة منه. يا ريت لو أمها هلأ كانت معها. ألو عبدو، ليش ما اتصلت فيني من قبل؟ كيف الوضع هلأ؟ زهرة كيفها؟ كيف؟ نشف حليبة مرت عمي، خليها على الرضاعة، حرام جاع الولد. شوفي. اصبري شوي يا زمرد، قولي لفاطمة تعمل برغل خشن وتغليه منيح وتضل الطعمية منه، وقتها رح ينزل الحليب وترضعه منيح. شو مشكلتك انت؟ خير، ما قدرت تلحق طلبيتك واجيت تطلب مساعدتي؟ ليش رحت رجعتها لزهرة؟ واقف عندك، إذا في حدا بالدنيا من حقه يسأل بيكون أنا، مو أنت. كلكم رح تدفعوا ثمن اللعبة اللي لعبتوها علي. أنت قلبك ما في رحمة أبداً يا عدنان. قلي ليش رجعت البنت؟ عم بسألك جاوبني. قلت ما بدي البنت تضل بعيدة عن أمها. شوفي متضايقة، بدي فوت على الحمام. تمام، بس شوي رح خبر عمتي وارجع. بسرعة يلا. اسمع، انت مالك حق تحبسهم بالقصر بنوم عدنان. اتركهم بحالهم بقى، ملك وزهرة مانن ملكك. ما رح اتركهم عزت، ما رح اتركهم. يلا لشوف، عم تتحداني؟ شو رح تعمل؟ اللي بيطلع بايدك اعمله برجلك، بس لا تنسى انه ملك بتكون مرتي وبالقانون. وزهرة هلا ميتة بشكل رسمي، شو رح تعمل؟ لمين رح تشتكي؟ قلي لمين رح تشتكي؟ أنا بعرف كتير منيح إنك أنت وياها لعبتوا هي اللعبة لتطالعوني برا، بس هالشي رح يكون بحلمك. وحساب الدكتورة كمان مو نسيانه بنوب. أنا رح أضل وراك وراك يا عدنان، وراح أدفعك ثمن عمايلك وحدة وحدة. اوعك تنسى، رب العالمين يمهل ولا يهمل، حسابك رح يكون بالآخرة. اصبر عزت أفندي، هذا ولا شيء. رح تدفعوا ثمن كذبكم وألاعيبكم كلياتها كلياتها. خالة فاطمة، أنا لازم أطلع من هون وأنتي بدك تساعديني. أنا ما بقدر يا ملك، عدنان منبه على الكل إنه ما حدا يقرب عليكي أو يطالعك من هون بنوب. خالة فاطمة، علي مع زهرة بالغرفة، يعني ممكن إنه يأذيها بأي لحظة. دخيلك لازم أطلع من هون فورا. اصبري كمان شوي يا ملك، بعرف إنك غالية كتير على قلب عدنان، بعد شوي بتهدأ أعصابه وأكيد رح يتركك تروحي بحال سبيلك، وأكيد رح ترجعي تشوفي بنتك زهرة إمتى ما بدك. آسفة خالتي. ملك، ملك وقفي، ملك، ملك وقفي لا تهربي، افتحي هالباب. ملك، يا ملك افتحي يا ملك. مو هيك بغيروا للولد، امسكي الرجلين وارفعيهم لفوق وبعدين اسحبي الحفاض. مرة ورا مرة رح تتعلم بالأخير أكيد، اتركيها أنتِ. شوفي يا مرت عمي، هي ما عم تعرف تغير له منيح، إذا ضلت هيك الولد أكيد رح ياخد برد ويمرض. ما بيصير له شيء. وقفي شوي شوي، شبك رح تكسري ظهر الصبي، مو معقولة أنتِ. شو كأنك انعست يا روحي؟ شو رأيك إنه التيتة تنيمك يا حبيبي؟ أمه بتنيمه، بعدي عنه أنتِ. مرت عمي، ممكن أنا يلي نيمه هالمرة وزهرة بتتفرج علي وبتتعلم؟ تعب كتير الولد اليوم. من اليوم ورايح كل شي بخصه أم اللي رح تساويه. يلا أعطيها الصبي. حبيبتي. أمي، أمي. أمي، من تحت راسي أنا أذوكي ما هيك؟ لا لا، مو من تحت راسك، انتي اصحك تفكري بهي الطريقة، اصحك. عزت أول ما دري طلع من هون دغري. عزت، عزت مزبوط اللي سمعته؟ عدنان رجع زهرة على القصر؟ الواطي بعد جلال وراها. ملك هلأ أكيد بتكون جانة على الآخر، وعلي كمان بالقصر. معقول هلأ إنه يأذيها لزهرة؟ لك ما بعرف كيف خرجوا لعلي، هو لسه ما خلص علاجه. الدكتور آخر مرة قال لي إنه لسه بده 4 أشهر. الأحسن أتصل فيه. ليكي خلص لا بقى تبكي، علي ما رح يقدر يعمل معك أي شيء، اصحك تخافي، ما رح يقدر يقرب منك أبداً. ماشي حبيبتي، أنا جنبك، أنا رح أكون جنبك على طول، لا تخافي. بس انتي شو بتقدري تعملي أمي؟ عمو عدنان ما رح يسمح لك إنه تطلعي برات الغرفة. عدنان ما رح يقدر يحكي بعد هلأ أبداً، ما رح يحكي. لا تبكي، بوس إيدك. اهدى حبيبي، اهدى شوي. لا تبكي دخيلك، لا تبكي. انت شو عم تعملي هون وليك؟ ها؟ احكي شلون فكيتي حالك؟ اتركني بعدي هيك ولك حيوانة. انت شو مشكلتك وليه؟ شو رح تعملي؟ رح تضربيني؟ انت امتى رح تسمعي الكلمة فهميني؟ ولك اتركها! اتركيني يا سارة! ارجعي لورا. لا تلمس بنتي. اسمعيني. اتركها! خليكي عاقلة أحسن ما أذيكي. اتركها! ارجعي وليه؟ اترك امي! شو اللي عم بيصير؟ شو عم تعمل هي هون؟ كانت رح تقتل ابني أكيد عديمة الوجدان. أنا بورجيكي، تحركي قدامي لشوف، تحركي. اتركها! امي! هلأ رح تعرفي قيمتك. تركها! بعدي! فهمت عليك دكتور. ماشي، بتشكرك دكتور، يسلموا. شو اللي صار؟ شو عم يقول؟ علي ما تخرج من هنيك، هرب هريبة.